محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرض المسلمين والمسلمات. اللهم يا قاضي الحاجات فاقض حاجاتنا وحاجات المسلمين والمسلمات. اللهم يا غفار اغفر ذنوبنا وذنوب المسلمين والمسلمات. اللهم أنت ربنا ورب السماوات والأرض. اللهم ارحم علينا أنت أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين برحمتك.